اذا فوالا نستمروا. اذا درنا التأطير الاولاني، حصلنا فيه على اربعه ديال الحلول. اوكي، درنا اربعه الحلول هما اللي عندي تما. نشوفوا التأطير الثاني. شنو غنمشيو نديرو كذلك؟ ناخذ هذا المره سيت فوا، ناخذ هذا ناقص 7 على 36. اذا ناقص 7 بي على 36 زائد 2 كا بي مقسوم على 3 محصورة ما بين ناقص بي 2 بي. إذا نفس الشيء. شنو نزيد هنا؟ عندي ناقص 7 بي على 36. شنو نزيد؟ غنزيد زائد 7 بي على 36 باش تمشي الزائد مع الناقص. إذا ناقص 7 بي على 36 غادي نزيد زائد 7 بي على 36 من جميع الأطراف. إذا ناقص 7 بي على 36 زائد 2 كا بي على 3 نزيد زائد 7 على بي 7 بي على 36. كذلك هنا ناقص بي زائد 7 بي على 36. إذا هنا 2 بي زائد 7 بي على 36. اوكي. إذا شنو غادي يعطيني كذلك؟ إذا هذه مع المشات. إذا غتبقى لنا 2 كا بي على 3. وهنا ندير توحيد المقام. ناقص 36 بي زائد 7 هي ناقص 29 بي على 36. هنا جوج بي هي 72 زائد 7 هي 79 بي على 36. نختزلو بي. إذا غتبقى لنا 2 كا سور 3. إذا ناقص 26 على 36 79 على 36. فاش نضرب كذلك بحال التأطير الاولاني نضرب في 3 على 2 جميع الاطراف. اذا نحيد هذا. اذا جميع الاطراف نضربهم في 3 على 2. اذا تعطيني 2 كا سور 3 في 3 على 2 ناقص 29 على 36 في 3 على 2 79 على 36 3 على 2. إذا شنو تعطيني 3 مع 3 2 مع 2 مشات. إذا تبقى لنا كا 79. نقدر نختزل هنا ب 3 كما قبيله. تبقى لنا 79. هنا تبقى لنا 12 في 2 اللي هي 24. هنا كذلك نفس الشيء. إذا تبقى لنا ناقص 29 2 في 12 اللي هي 24. إذا حصلنا على هذه. إذا كا تقريبا 79 على 24. 24 ضربت فيها في 3 هي شحال؟ تعطيني 72. إذا 3 فاصلة شحال؟ إذا 3.1 تقريبا. و 29 مقسوم على 24 تعطيني 1. إذا ناقص 1.1 كمثال. إذا عندي كا 0 1 2 3 4 موان 1 موان 2. إذا ناقص 1.1 هنا و 3.1 هنا. إذا شنو هما الأعداد النسبية المحصورة ما بين هاد العددين؟ إذا شنو هما الأعداد النسبية؟ إذا كاين ناقص 1 0 1 2 3 كاينين 5. وي كاينين 5. ما سالاش عندي 5. إذا puisque k appartient à z alors k appartient de moins 1 0 1 2 3. Donc 3. Ok. Alors 5 ديال لي فالور دو كا غنقص 5 ديال الحلول. اذا التأطير هذا غادي يعطيني 5 ديال الحلول. اذا كاين حساب. اذا بور كا ايغال نبقاو نبداو موان 1 كي شحال كتقيس نمشيو نغومبلاسي كا بموان 1 فين نمشيو نغومبلاسي في هذاك اللي بديت نضرب به. اذا ناقص 7 بي على 36 زائد 2 في ناقص 1 بي على 3. مقام موحد هو 36. إذا ناقص 7 بي. هنا ناقص 2 3 نضربها في 12. إذا ناقص 2 في 12 هي ناقص 24. إذا ناقص 7 بي ناقص 24 اللي هي ناقص 31 بي على 36. pour k égale 0. نعوض دابا ب 0. k égale 0. إذا x égale
إكس تقايس إذا ناقص 37 بي على 36 زائد جوج في زيرو في بي على 3. إذا جوج في زيرو في بي مشات، إذا تبقى لنا ناقص 37 بي على 36. وي صحيح هادشي اللي كندير، سامع فوالا تخي بيان. إذا ناقص 7 كنشوف هنا ناقص 37 ماشي ناقص 37 ناقص 7 شكون هو اللي قطرت إكس هو شحال؟ إكس هو ناقص هو هذا اللي قطرت ناقص 7 على 36 سي بيان ناقص 7 إذا هنا ماشي ناقص 37 إذا ناقص 7 على ناقص 7 بي على 36 بور كا إيكال 0 on va remplacer k par 0 هذا اللي أثرت. إذا ناقص 7 على 36 إذا ناقص 7 بي على 36 زائد جوج 0 إذا غتبقى لنا ناقص 7 ناقص 7 بي على 36 وهذا اللي قبل منه حتى هو صحيح درنا ناقص 7 بي على 36 ما خطأناش إذا فوالا سي بيان فوالا سي بيان. إذا بور كا سيت فوا إيكال فوالا نمسحو شي شوية. إذا بور كا إيكال 1 إذا إكس تقايس أنا غونبلاسي كا ب 1 فهاداك الشيء اللي اخترنا. إذا ناقص 7 بي على 36 زائد جوج في 1 بي على 3 توحيد مقام واحد هو 3 إذا تبقى لنا ناقص 7 بي زائد جوج إذا 3 ضرب في 12 حتى جوج نضرب 12 إذا زائد 24 بي. إذا اللي كتبقايش ناقص 7 بي زائد 24 بي اللي هي ناقص ولا زائد 17 بي على 3 فوالا سي بيان. Pour k égale 2 x تقايس إذا ناقص 7 بي على 36 زائد جوج فوا جوج بي على 3 إذا تقايس مقام واحد هو 36 إذا ناقص 7 بي زائد جوج في جوج هي 4 3 ضربتها في 12 باش عطاتني 36 إذا 4 ضربها في 12 هي 48 إذا 48 ناقص 7 إذا هي 41 بي على 36. إذا هنا شوف ليغور لي زيرور دائما كالكول. إذا هنا مقام واحد هو 36 كذلك هنا شي تكونسونطراو مع الكالكول كالكول كثير راه كيجي شي شويه ديال خاصنا نتكونسونطراو لو ماكسيموم. إذا pour k égale 3 dernier nombre x égale x تقايس ناقص 7 بي على 36 زائد جوج 3 بي على 3 فوالا تقايس. إذا المقام واحد هو 36 إذا ناقص 7 بي زائد 3 نضربها في 12 إذا هذه 6 بي إذا ضربتها هي في 12 6 في 12 اللي هي 72 بي. إذا اللي كتقايس فينالمون ناقص 7 بي زائد 72 إذا هي 72 إذا 65 بي على 36. إذا شحال من حل لقيت 1 2 3 4 5 بالنسبة للتأثير الثاني عندي 5 ديال الحلول. إذا وي كلشي صحيح. إذا 36 ناقص 7 بي باش ما نخطأش ديما كنعوضو في هذاك نعوضو بكاب موان 1 كاب 0 كاب 1 كاب 2 كاب 3 نعوضو في هذا اللي اثرنا هذا الوسطاني اللي اثرناه. إذا سا مارش إذا ناقص 31 سا مارش إذا ناقص 7 بي إذا ناقص 24 17 41 تري بيان تو تي جوست سي بيان. إذا شحال لقينا من حل التأطير الأولاني عطاني 4 الحلول فوالا راهو. التأطير الثاني شحال عطاني؟ عطاني 5 ديال الحلول. إذا ممكن دابا ندير اس ان سي اس مجموعة الحلول في أي مجال؟ في مجال ناقص بي 2 بي فوالا سي 2 بي اوكي ايكال ا كوا الحلول هما هادوك. إذا ناقص 13 بي 13 ناقص 13 بي على 36
11 بي على 36 35 بي على 36 فوالا 59 بي على 36 نزيدو نستمرو كذلك ناقص 31 بي على 36 ناقص 7 بي على 36 17 بي على 36 41 بي على 36 dernièrement 65 بي على 36. شوف لونسومبل دو سوليسيون في هذا المجال شحال لقيت من حل، شحال عندي من حل ديال المعادله او في هذا المجال فقط، غير في هذا المجال كاين 9 ديال الحلول. التأطير الاولاني عطاني 4 ديال الحلول، التأطير الثاني عطاني 5 د الحلول. اذا هاد 4 الحلول هما نفس النقطه على الدائره كما قلت لكم في لي فيديو اللي فاتوا. هاد 4 الحلول بحدهم تنتجوا على نفس لونكادغمون، نفس التأطير، نفس الحاجه اثرت وعطاتني 4 الحلول. اذا راه نفس النقطه على الدائره، وهاد 5 د الحلول تا هما نفس النقطه على الدائره. اذا نمسحوا شي شويه عشان نكون نديرو بوز. إذا troisièmement placer les solutions pouvées sur le cercle trigonométrique. Placer sur le cercle les solutions نحطهم على le cercle trigonométrique. كيفاش قلنا يكونوا دو بوين. لو بروميير بوين هو اللي كيمثل هاد 4 ديال الحلول اللي عطاوني في التقطير الاولاني، ولو دوزيام بوين غادي يكونوا هاد 5 ديال الحلول. وكي غادي يكونوا هاد لي دو بوين غادي يكونوا متماثلين بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس، متماثلين بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس. اوكي، اذا نشوفوا الحل الاولاني. اذا كتلاحظ هنا هاد الحلول باش نمثلهم ناقص 13 بي على 36 نمثل انا غير وحده ونعرف بان هذه راه هي نفس لو بوين. ناقص 13 بي على 36. اذا شنو خاصني نمشي ندير؟ خاصني بي نقسمها على 36 ما سهلاش، بي نقسمها على 36 وناخذ 13 طرف. ما احسن نخدم بهذه ولا نخدم بهذه ولا نخدم بهذه ولا نخدم بهذه، علما انه وكلشي غادي نقسم بي على 36 بي على 36 بي على 36 بي على 36 هادو كلهم على 36. غير هنا ناخذ ناقص 13، هنا غادي ناخذ 11، هنا ناخذ 35، هنا غادي ناخذ 59. ناخذ العدد اللي هو بسيط، ناخذ 11 بي على 36. اذا 11 بي على 36 ما ساهلاش، بي نقسم على 36 وغادي ناخذ 11 صافي. اذا بي قسم على 36 يعني هذه بي نصف دائره، بغيت نقسمها على 36. اذا 36 نقسم على 2 هي 18. اذا هذا الربع دائره خاصني نقسمها على 18، وهذا الربع نقسمو على 18. الربع نقسمو على 18 باش نجيب هذاك الشيء لاصق. وكيفاش نجيب هذاك الشيء لاصق؟ نزيد نقسمها على 2. هذا الربع الاولاني خاصني نقسمو على 18، اذا نقسم هذا على 2 واخا بويسك 36 بعدا عدد اللي هو زوجي مزيان. نقسم هذه على 2 وهذا الربع حتى هو نقسمو على 2. دابا بي على شحال من طرف قسمتها هنا؟ على 4. 1 2 3 4. كل طرف نقسمو على 2. على شحال من طرف قسمتو هنا؟ 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. نزيد نقسم على 2. شحال من طرف ولا هنا؟ حيت كانوا 8 في الاول وكل طرف قسمتو على 2 ولاو شحال؟ ولاو 16 ياك؟ 16. ولكن الا قسمت على 16 نزيد نقسم عاوتاني على 2 تولي 32. اذا ما غاديش تجي 36.
اوكي ما غاديش تجي 36. اذا نمشي بشويه هذا هو الحل. اذا انني فوالا اذا نقسم على 36 هكا غادي ندير، نقسم على 36. دابا عندي مشكل في بي نقسمو على 36. اذا بي نقسمو على 36، اذا كل ربع 36 نقسم على 2 هي 18. كل ربع غادي نقسمو على 18 طرف. اذا قسمت على 2 وقسمت عاوتاني كل 2 في الاول، وإذا قسمت كذلك على 2 ما تجينيش. إذا 2 نقسم على 3، ولا قسمت على 3 تولي 6 طروفة ياك، وكل طرف نقسمو عاوتاني على 2 12. إذا سي با غاف حنا شنو غادي نمشيو نديرو؟ نحاولو نقسمو على 18 وصافي. إذا غادي تعطيني هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. ها هو 18 طرف سالي. اذا حنا لقينا ها هو بي، هذه بي. الا قسمت كل واحد على 18 وتا نقسمو على 18 هي شحال؟ تسمى بي قسمت على شحال؟ على 36، حيت 18 و 18 هي 36. شحال ناخذ من طرف؟ ناخذ 11 طرف. اذا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. فوالا ابوبخي. اذا هذيك هي 11 بي، هذه هي 11 بي على 36، هي 11 بي على 36 وهي ناقص 16 بي على 36 وهي 35 بي على 36 وهي 59 بي على 36 بربعه بيهم. اذا نبدا بالصغير، ناقص 13 بي على 36 وفي نفس الوقت 11 بي على 36 في نفس الوقت 35 بي على 36 في نفس الوقت 59 بي على 36. في الاول خدات ناقص 11 بي على 36 ناقص 13 بي على 36. الا زدتي عليها 2 بي، هاد ناقص 13 بي على 36 الا زدتي عليها 2 بي، زدتي على دوره غطيح في 11 بي على 36. الا زدتي دوره اخرى هاد 11 بي على 36 زدتي عليها 2 بي غطيح في 35 بي على 36 و35 بي على 36 الا زدتي عليها ثاني دوره اخرى غطيح في نفس لو بوين وغادي طيح في 59 بي على 36. سير خذ ورقه وستيلو ودير بصح، دير هذه زيد على 2 بي واش غتعطيك هذه، زيد عاوتاني 2 بي هذه وزيد عاوتاني دير على 2 بي هذه. شوف كالكول، حرك ستيلو شويه. اذا 4 ديال لي بوين بقاو لنا 5 ديال لي بوين. 59 بي على 36 ناقص 31 ناقص 7 بي 17 بي على 36 41 65. اذا هاد 5 هاد الفوقاني من ناقص 31 بي على 36 حتى الفوق. شكون هو اللي ساهل في الكالكول؟ راه نفس لو بوين. نشوف انا اللي واحد فيهم ساهل يعطيني. كيبان لي هاد 17 بي على 36 17 بي على 36 ديجا حنا عندنا بي مقسم على 36 ناخذ 17 طرف. اذا 17 طرف هذا راه 18 طرف هنا. اذا حسبتي 1 2 3 هو 11 12 13 14 15 16 17 هذا. اذا هي هذه لو بوين. اوكي، اذا هذا هو لو بوين بالنسبه لي. صافي. علاش ما جاونيش سيميتريك بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس؟ بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس علاش ما جاونيش سيميتريك؟ ما غاديش يجيوني سيميتريك. وقتاش غادي يجيوني سيميتريك؟ الا كانت عندي معادله بسيطه. ما معنى معادله بسيطه؟ كوسينوس ديال اكس كتساوي كوسينوس ديال شي قيمه ا. كاين عندي هنا غير اكس فقط. هذيك الساعه هذه المعادله عندها جوج الحلول. شكون هما الحلول؟ اكس تقايس ا زائد جوج كابي، او اكس تقايس ناقص ا زائد جوج كابي. هذيك الساعه الحلول ديال هذه المعادله البسيطه كيكونوا شنو؟ كيكونوا هما جوج ديال النقاط على الدائره متماثلين بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس. ولكن الا كانت عندي كوسينوس ديال شي حاجه بحال في هذا المثال كوسينوس ديال 2 اكس ولا 3 اكس، كانت عندنا هنا كوسينوس ديال 3 اكس ناقص بي على 6 ماشي اكس، هذه كوسينوس ديال شي حاجه بدلاله اكس. كوسينوس ديال 3 اكس ناقص بي على 6 كتساوي كوسينوس ديال واحد الزاويه خرجت لنا هنا جو بونس 3 بي على 4. هنا ما غاديش يكونوا متماثلين بالنسبه هنا الحلول يكونوا جوج نقط، ولكن هاد جوج نقط ما كيكونوش متماثلين بالنسبه للكوسينوس. اذا ندخلوا لعقلنا هذا الامر هذا صافي، ندخلوا هاد القضيه للامر العقل ديالنا. وقتاش كيكونوا متماثلين؟
الا كانت عندي بسيطه هي كوسينوس دو اكس فقط، كوسينوس دو اكس ايكال كوسينوس ديال واحد الزاويه. هنا جوج الحلول وكيكونوا النقاط متماثلين بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس. ولكن الا كانت عندي كوسينوس مثلا تشوف، ولا كانت عندي كوسينوس ديال شي حاجه ماشي غير بحال المثال 3 اكس ناقص بي على 6 كتساوي كوسينوس ديال شي حاجه بدلاله اكس، ماشي اكس، كوسينوس ديال شي حاجه بدلاله اكس كتساوي كوسينوس زاويه. هنا النقاط ما كيكونوش متماثلين بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس. اذا هذا لو بوين اللي درت هنا، هذاك اللي حطيت هنا لو بوين الثاني هو 17 بي، هو 17 بي على 36، هو في نفس الوقت ناقص 7 بي على. شكون هو اول واحد؟ اول واحد هو ناقص 31 بي على 36. اذا هذا لو بوين، هذا لو بوين هو ناقص 31، بدا من هنا ناقص 31 بي على 36 هو اول واحد ياخذو، ناقص 7 بي على 36 17 بي على 36 41 بي على 36 65 بي على 36. اذا هما جوج ديال النقاط على الدائره ما تماثلينش بالنسبه للاكس كوسينوس. اذا هادو هما 4 ديال الحلول وهادو هما 4. اذا هادو اللي مثلت كلهم على الدائره راه هما الحلول ديال المعادله ديالنا. اوكي. اذا هاد لو بوين شكون هو اول اوبسيون كتاخذوا؟ هذا لا زدتي عليه جوج بي طيح في هذا، هذا كذلك لا زدتي عليه جوج بي طيح في هذا، هذا جوج بي زيد عاوتاني جوج بي طيح في هذا. ديما هذا كان في الاول ناقص 31 بي على 36 زائد جوج بي زائد دوره كامله غنطيح في ناقص 7 بي على 36. هذه غنطيح زيد جوج بي غنطيح في 17 بي على 36 زيد جوج بي غنطيح في 41 بي على 36 زيد كذلك جوج بي غنطيح في هذا. وهاد لي سوليسيون كاملين بخمسه بيهم فين كاينين؟ في اين مجال؟ كاينين في المجال ناقص بي جوج بي. صافي متفقين؟ اذا فوالا نتمنى تكونوا فهمتوا لو ماكسيموم. هذا سي ان اوتر اكزومبل باش نبين لكم بالعين درت هكا، درت ان اكزومبل اللي هو ديفيرونشي شويه على الاخر. القاعده هي كوسينوس ايكال كوسينوس. اذا كوسينوس ديال واحد الحاجه ايكال كوسينوس ديال واحد القيمه. اذا شنو كنديروا؟ كناخذ هذه الحاجه كتساوي هذه القيمه زائد جوج كابي، او هذه الحاجه كتساوي ناقص هذه القيمه زائد جوج كابي. هي اللي طبقنا باش لقينا لي سوليسيون في في لونسومبل ودرنا لونكادغمون من بعد، التاطيرات من بعد باش نلقاو المجال اللي حنا مهتمين به، باش نلقاو الحلول اللي كاينه في ذاك المجال اللي حنا مهتمين به. اوكي. اذا فوالا اريفير توجور اريفير باش تشوفوا راسكم واش تطيحوا في نفس لي سوليسيون. اوكي، في نفس لي سوليسيون. والطريقه ديال التمثيل عطيتكم طريقه اللي هي سهله في التمثيل. صافي بينت لكم بان الافاصيل الناتجه على نفس التاطير هي نفس لو بوين، هي نفس النقطه على الدائره. يكفي انك تمشي تعوض غير واحد فيهم صافي تست في الحلول اللي كيمثلوا نفس النقطه، كذلك الاخرى نفس الشيء. اوكي. اذا اريفير توجور لي زيكزارسيس اريفير. اذا بون جونس